عالسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. New day، new dream. هذه تيني كود، معكم احمد بن حسين، bac informatique، وهذا الفيديو الرابع normalement باش نقراو فيه lire و l'écrire، وقتاش نعمل، علاش نعملو في l'écrire وعلاش نعملو في ال lire، وكيفاش بال Python شنو هو ال lire، وكيفاش بال Python ال lire و l'écrire و l'écriture الكل، الكتيبة نتاع l'algorithme. OK، باهي، شوف exemple اش معناتها écrire. مريقل؟ باهي، écrire ببساطة نحب نطبع حاجة، نحب نري حاجة قدامي. OK، مريقل؟ اش معناتها نري حاجة قدامي؟ نحب حاجة نخزر لها. باهي، كي نجيو نقولو مثلا عندي لهنا احمد، اللي هي قلنا texte، chaîne de caractères. هذا ما نحكو تو ك exemple، نعطيك exemple. عندنا احمد لهنا، احمد مخبي مثلا. مريقل؟ استنى، احمد لهنا مخبي، انا لوطا نخزر، انا نخزر لوطا، مانيش نري فيه. مريقل؟ مريقل. باش نجي انا لهنا نحب نظهر احمد، شنو نعمل لهنا؟ نولي مثلا نخزر الفوق. exemple تحسها صعيب شوي، معناتها المهم عندي اي كلمة نحب نشوفها، OK، يا اما محطوطة في variable ونحب نشوف في ال variable. اكيد راك فهمتني من ال exemple ات اللي عملناها من قبل. اكيد تبدا محطوطة في variable، فاست variable مثلا، ونحب نشوفها قدامي. مش نشوفها قدامي معناتها نشوفها في الكود، لا، كي ننزل نخدم الكود نلقاه. مريقل؟ والا ك algorithme زاد نفس ال concept، انه نشوفها قدامي. اكيد مش تظهر في الستيلو ولا في الكراسه، mais انت logiquement انك طلعتها قدامك. OK، ويطلب منك في l'exercice يقول لك afficher كذا وكذا، هذيك معناتها écrire كذا وكذا. تو نفهموها كيفاش. باهي، نبداو الساعة لهنا، استنى. باهي، كي نقولو écrire، استنى، هذه écrire ونحلو هكايا قوسين ونكتبوا اي حاجة نحبوا عليها. مثلا حاجة باش نكتبوا نص، على ذاك عملت زوز منا وزوز من. OK، باش نكتبوا مثلا bonjour، écrire هاكا، écrire bonjour. ريتا écrire هذه نحاها، écrire bonjour. باهي، باش نجي لهنا شنو باش يطلع لهنا؟ باش يطلع bonjour، باش نراه. سهلة برشا، ما تتطلبش حاجة صعيبه. نعملو écrire مثلا حاجة اخرى، مثلا 6، شنو باش يطلع لنا في الاخر؟ باش تطلع لنا 6. مريقلين؟ مريقلين. باهي، استنى شوفوا ال syntaxe. باهي، نحطوهم في قبل ما نحطوهم في variable، شوفهم normal في l'algorithme. نعملو début، نسمو l'algorithme نتاعنا، نعطوه اي اسم، مثلا استنى استنى، نحيو هكا باش نخدمو ديما منظمين، اللي هو ما عندناش نظام. Algorithme لازمك ديما هكا تخدم algorithme، تعطيه اسم مثلا x، اي حاجه. OK، باهي، باش نطبعوا حاجه، افهم، باش نطبعوا، سهله، باش نطبع حاجه، باش نخزر حاجة قدام. مريقل؟ Écrire. باهي، écrire شنو؟ Écrire مثلا bonjour، bonjour، ونسكر الوحدات هذوما الزوز. وراني كي نحل حاجة قلنا نسكروها من الشيره الاخرى. OK، وهذه معناتها راهي texte فاستا، مادام ريت زوز حاجات هكاي وزوز حاجات، معناتها زوز من الفوق من الاول نتاعها وزوز من الفوق من الاخر، راهي ذيك يا chaîne de caractères يا caractère يا حرف بركة معناتها. Mais والا تري واحدة منا واحدة من كيف كيف. Mais كان ريت رقم راهو entier، وكان ريت رقم بالفاصل راهو chaîne de caractères، عدد عشري معناتها بالفاصل. OK، اكيد لهنا ما ننسوش début، ديما ننساها. OK، و fin. شنو باش تطلع لك هذه في الاخر؟ كي تجي تشوفها راهي باش تطلع لك bonjour. مريقل؟ في ال Python تو اسهل من ال Python ما فهمش. Print هاك écrire تولي print. اكيد ما عندناش في ال Python début و fin، خاطر وحده ال programme كي لانسيوه يعمل ال début وحده ويعرف فين باش يتسكر وحده. OK، مريقل؟ Print اطبع لي، معنى print معناتها اطبع بال anglais. Print نفس الوحدات خاطر chaîne de caractères اللي هي str في ال Python. Bonjour كتبنا مثلا. استنى، هذه لازم في الاخر ونسكره. كيف جينا نشوفوا لهنا باش نلقوا كتب لي bonjour. نجو نشوفوا direct، فيديو سهل و تيك تاك. OK، باهي، نجو لهنا print هاك واحدة بركة منا، ها هاي، استنى، واحدة منا بركة وواحدة منا. ريتها هاك، واحدة عاملة هاك، واحدة عاملة هاك. OK، واحنا نكتبوا الفاصل هذاك راهو يتحط. كي تقول انت مثلا bonjour راهو الفاصل ياخو بلاصة، راه ريتها فاصل، اثنين، ثلاثة، ياخو بلاصة. كي تجي تشوفها انت تلقاها، ريتها هايك البلاصة خذاها، كتب لك bonjour، طبعها لك، انا شفناه. OK، مريكل. نجو نحطوها عادي bonjour، ونجمو قلنا كما قلنا في الفيديوهات اللي قبل نجمو نكتبوا اكثر من حاجه. مثلا print، بدلنا تويك زوز من وزوز من، bonne nuit. عارف كيفاش تكتب بالعالينا، هاك كتب لك bonne. وراهو مش راهو خاطر كتبت bonne nuit يكتب لك الثانية برك ولا الاولى برك، لا، اي حاجة تكتبها في ال programme يكتبها. Print hello مثلا، والا print hi، والا how are you. OK، باهي، باش يطبعهم لك الكل هذوم. نظفوا هذه، نعمل CLS معناتها clear screen، معناتها نظفنا شي من هذه. باهي، نوريكم الكود لهنا. لهنا البلاصة اللي نشوف فيها الكود نتاعك. كي لانسي لهنا يطلع لي اللي كتبتها الكل، تطلع لي bonjour، هاي bonjour السطر الاول. اكيد مش يطلع لك bonne nuit قبل bonjour خاطر يبدا بالسطر الاول، bonjour بعديك bonne nuit وبعديك hello، هاي hello. لهنا تخزر لهم لو ريتهم، bonjour الاولانيه، بعد طبع لي bonne nuit ظهرها لي، بعد hello، بعد how are you. هذيك ال print اش تعمل. OK، ال print زاد نجم نحط فيها variable كما ريناه في exemple قبل، x مثلا égal 10، y égal 10. مريقل؟ باهي، نطبع انا نعمل، نجم راني نعمل كيما هكا كيما هكا. سيدي، هاني باش نحطها لهنا ال code، print x، نطبعوا ال x، نشوف ال x باش يمشي هو لل RAM وحده ال ordinateur من غير احنا مرو، يمشي لل RAM يشوف ال x ايش فيها، يلقى فيها 10 يجيبها، سهل، 10. مريقلي؟ نجو نطبعو، خلينا نبدلو هذه القيمة باش نعرفوا انا هي x وانا هي y. Print y، طبعنا y، لا، طبعنا ال x مرة أخرى، غلطنا. Print y، هاي طبع ال x وبعد طبع ال y. مريقل؟ جينا نحن حطيناهم زيدوا حاجة أخرى، حطيناهم في z égal x مع y، حطينا القيم الزوز جمعناهم، ونجم نطرحوهم راهو ونجمو نضربوهم واي عملية نجمو نعملوهم. تنقراهم العمليات les opérateurs، تنقراهم. Print z، طبعنا z اللي هي جمعت بيناتهم، قديش يطلع؟ 23. اسيدي اطرح بيناتهم، moins الا 3 اللي هي 10 الا 13. خلينا نقلبوها نحن باش تجي positif ونشوف. هذه راهي قديمة، مادام تعدت لهنا معناتها لانسا كود جديد. 3، هذا نعاود نظهروها هكايا. Print 3. تويك جونا باهي، ديكلارينا باهي. كان انا نحب نديكلاري variable، باهي، سامحني قبل ما نفسر، باهي، لا محمد رسول الله، في ال algorithme باش ما ننسوش، خاطر عملنا l'exemple بتاع ال variable كيفاش نعملوا لها print، ما عملناش في ال algorithme. نقولوا عملنا algorithme سميناه y، باش نعملوا نفس الفاز اللي عملناها لهنا. استنى، هاي، سامحونا، تاك تاك تاك. باهي، نفس الفاز اللي عملناها لهنا، سمينا ال algorithme y début باش نبدو ال algorithme نتاعنا. مريقلين. déclare variable الاول x égal معناتها reçoit 10. مريقلين مريقلين، سهل. بعديك y reçoit قداش؟ y هاي 13، 13. مريقل مريقل. وبعديك z reçoit y moins x. سهلة برشا. باهي، تويكا ال print z هذي كيفاش نحطو print z؟ احنا شفناها هكا ولا؟ احسبوني نكتب من لوطة تو لهنا، هانش نكتبها لهنا. écrire معناتها اطبع لي، écrire معناتها اكتب لي، و print اطبع لي، نفس الحكايه. مريقل. écrire، حطوا قوسين لهنا، ما نحطش زوز حاجات ولا حاجة حاجه، خاطر ما عنديش نص، عندي variable. ال variable ما نحطلوش، خاطر كان نحط له هكاك يولي caractère، حرف برك. OK، ال variable يقعد كيما هو، z، x، اي حاجة تقعد z. لهنا كان باش يخرج لي ال y الا z كيما في ال Python بالضبط، باش يخرج لي 3. OK، معناتها ايش عملت؟ déclaريت ال variable الاول، ال variable الثاني، حطيت ال somme، مش ال somme، حطيت طرحتهم l'y وال x وحطيتهم في variable. معناتها حطيت ال z، حطيت l'y، طرحت منها ال x وموجودين في ال z. معناتها دوب ما نطبع ال z، عملت écrire ال z، عطاني ال résultat نتاعهم مطروحين. سهلة برشا. كان نزيد نعمل variable اخر مثلا نسميه f لهنا reçoit مثلا 100. مريقل. باش نزيد لهنا نقولها plus f، نجم نقولها plus f، نعمل variable اخر ال s fois n، اي variable نعمله نجم نعمله في العمليه. ما نجيش انا ما عنديش variable، مثلا نقول مثلا moins n وانا مانيش م déclarer قبل على variable، ما عنديش، يجي خاطر بسطر بسطر يخلط السطر مثلا اللي فيه ال z لهنا، يشوف ال n ما يلقاهاش قبل ال n، حتى كان موجودة مثلا بعد، ما دام ما فماش قبل، خاطر السطر يمشي بسطر بسطر، يشوف ال n ما déclaراش فيها في ال RAM، يمشي يشوف ال RAM ما يلقاش n حتى كان بعدها، فهمتني؟ لازم ديما قبلها. OK، لا اله الا الله محمد رسول الله. باهي، تو شنو نحبوا نعملوا تويك؟ تويك باش نشوفوا ال input اللي هي ال lire، شوفوا ايش معناتها. باهي، حاجة زادة سهلة و débile وبسيطة للآخر. باهي، lire input واحدة بال Python راي syntaxe معناتها input. استنى، هكي او هذيك. باهي، كنا قبل ال variable نعطوه direct اسم. OK، ايش معناتها؟ معناتها ان نشوفوا في ال Python لهنا اسهل باش تفهموا حاجة تتري. معناتها احنا كنا direct نعملوا x égal 10 وبعد نعملوا print x، نطبعوا ال x هذيك باش نخزروا. مريقل. وكل ما حاجتي باش نبدل في ال valeur، مثلا نعمل 50، نحط 500، 503، اي رقم مثلا، راني باش نبدل الرقم باش نطبع الرقم هذاك، باش نجم نطبعه هكا ولا. تو انا شنو نحب؟ نحب دوب ما lancer في ال programme يطلب مني، يقول لي اعطيني الرقم، وانا نكتب له اي رقم وقتها يطبع لي، فهمتني؟ معناتها يخيرني انا شنو باش نحط، خاطر انا كي نعمل programme يقول لي مثلا ال programme باش يعطيني اي زوز نوامر مثلا وهو يعمل لي ال somme نتاعهم. مش ديما بالضرورة لازم 5 و6 والا حاجتي باش نبدل لازم نمشي لل variable بيدي نبدل. لا، ن lancer ال programme وهو مثلا calculatrice باش يعمل لك. يا اخي ال calculatrice عندها 6 و5 مثلا ويقعدوا هما ديما، ما هو يطلب منك. ريت كي تحل ال calculatrice، calculator، هاو ال calculatrice. باهي، استنى. باهي، انت راهو ريت هذوكم اعطاك ارقام باش يطلب منك انت تحط اللي تحب، ماهوش قالك هو 8 مع 5 ويطرحوا وحدهم ولا حاجة. تحط 8 مع 5. تو نشوفوا كيفاش نعملوا calculatrice وتنقدموا حاجة سهلة. راه 8 مع 5 وبعد égal كذا، انت حطيت ال8 وحطيت ال5 وهو طلع لك النتيجة. مريقل مريقل. كيفاش نعملوها لهنا؟ في بلاصة نحو نخلو ال variable، خاطر ال variable هو الحاجة اللي باش نكتبوها. هو اللي باش تتصب في ال variable. مريقل مريقل. باهي، نجو لهنا x égale، كان حاجتي بارقام نقولوا int. تو نقراوهم هذوما زادوا ساهلين. راه int معناتها راني باش نحط ارقام. int معناتها راهو ال variable كان باش نحط فيه texte ولا caractère ولا اي حاجة اخرى ما تمشيش، كان ارقام وما غير فاصل زاد، ارقام لازم entier. OK، ينجم يكون négatif ولا positif كيف كيف. باهي، ولهنا نحطوا ال message اللي باش يطلعه لي. نجمو ما نحطوش message مثلا، نبدو من الاول ما نحطوش message. استنى، ما حطيناش، احنا حطينا int. معناتها int معناتها اللي باش يتكتب بالداخل، معناتها اللي باش يدخل لل variable ما يدخل كان entier. كان نحط له انا حاجة اخرى بخلاف ال entier اللي هو ارقام، يا positif يا négatif كما قلنا، مش ارقام عشريه، ارقام برك، معناتها اعداد حقيقيه. input هكا نحط input اخسر، نحط int معناتها اللي حاجتي به لهنا اللي باش يطلع لي في ال x. معناتها كي نطبع ال x راهو ما تدخل ما déclarer فاست ال valeur، معناتها ال valeur اللي لهنا ما يتحط كان ارقام. مريقل؟ كان حطينا ال int لهنا. باهي، تنشوفوا plusieurs cas اخرين. حطينا بين قوسين لهنا، لازم ديما مادام déclaريت اي حاجه، مثلا حطيت int، لازم نحط بين قوسين. علاش نحط في بين قوسين؟ باش نكتب اللي فصل، خاطر باش تزيد حاجة اخرى، فهمتني؟ معناتها تنجمش انت تحط int مثلا وبعد تكتب input. input معناتها نقولوا نحن باش تكتب وحدك من غير ما تكتب انت تحط 6 ولا تحط 7. لا، دوب ما تلانسي ال programme تكتب ال nombre من جديد باش تعمل اي somme تحب عليه. باهي، تعمل القوسين هذوما، وكي حليت قوس لهنا تسكرها من الشيرة الاخرى. input لهنا كيف كيف، حليت قوس تسكرها من الشيرة الاخرى. باهي، input معناتها قلنا معناتها راك انت باش تكتب حاجة. باهي، تلانسيه، تكتب اي حاجة تحب عليها تتحط في ال x من غير ما تقعد انت لهنا مرة نكتب 6، مرة نكتب 7. لا، lancer ال programme متاعي، ريتها طلعت لك فارغة لهنا. لهنا باش نكتبو نحن، ريتها؟ ما لهنا ما نكتبوش texte. هذايا texte حتى كان معاها ارقام، هذايا texte. OK، كان ننزلو OK ما تمشيش، erreur، ريتها؟ value error، معناتها erreur في ال valeur. راهو ال valeur القيمة نتاعها ماكش حاطها chaîne de caractères، انت حاطها int معناتها ارقام. نجيو نكتبو تويكا مثلا 20، 200 ولا شنو، مشت هاكا طبعها لي. راهو هذه اللي كتبته وين، وهذه ال x، print x طبعها لي. OK، عارف نزيدو نفسر لكم يهمكم في اللي باش نكتبه تو. résultat، باش نشوفوا ال résultat هنا. هاي ال résultat نتاعنا. باهي، اللي هي ال x، وهذا message باش يطلع مع ال résultat تو نقراوه. OK، لانسيو، استنى استنى، قبل ما نلانسيو استنى فرغوا هذيا، لانسيو le programme. باهي، نحطو 5، ال résultat نتاعنا طلعت 5. مريقل؟ ساهلة برشا. ال variable نتاعنا طلع 5، اللي نكتبوه يطلع عنا خاطر طبعناه، مش اي حاجة، طبعناه. OK، كان ما طبعناش نجي نكتبو زاد، خاطر مادامني حطيت input معناتها راني باش نكتب فصل ل x وحدي. هاي input بوحدة تحل واحدة تسكر. حلو، مادام حليناها لازم نسكره، ما نجيش نعمل قوس برك، فهمتني؟ نكتب اي nombre برشا mais ما تتطبعش. علاش ما تتطبعش؟ خاطر ما عملتش print x، ما حبيتش نظهرها انا لوت. OK، ولهنا ال input مثلا باش نبين اللي انا حاجتي باش ندخل حاجه. مثلا كيفاش تدري انا باش نحط numéro؟ باهي، لهنا هاي فارغه، كيفاش صحيح نعرف اللي انا لازمني نكتب فيه، mais هاي فارغة ما يظهر ليش. انا لهنا نجم ننزل OK direct، ما نعرفش شنو موجود شنو. كيفاش باش نسهل على روحي؟ نجم نكتب فصل هذوما message. كما قلنا مادام باش تكتب تعمل texte، باش تكتب message، باش تكتب chaîne de caractères بين زوز وحدات والا بين وحده ووحده. نكتب مثلا donnez le numéro. مريقل ونلانسي. شوف اش طلع لي تويكا، كل شيء وضاح. donnez le numéro، نجي انا لهنا باش نعطيه ال nombre، نحط له لا اخزر. ريت الكتيبة فين طلعت؟ ال message طلع وحتى l'espace هذه طلعت راه. هاي ريتها. باهي، donnez le numéro، تك، حطهم في الواحد، حطهم في ال x. شو عمل لهنا؟ نزيدو نفسر لك، راهو ابو حميد يفسر لك قد ما تحب. باهي، l'input اعطاك message donnez le numéro اللي هو، المهم تفهم. باهي، حاطينك نقطتين. باهي، جيت انت تكتب منا، تكتب له تحاصيله. جيت انت كتبت لهنا 7، اوكي، قالك nombre، معناتها راهي محطوطة INT، int، راهي محطوطة int، entier، int بال Python، entier بال algorithme. باهي، حطينا 7، مريقل. شنو يعمل ال programme؟ هو automatiquement مادام خدم هذه، راهو كتيبة باش نفسر لك بها، مادام حط لك donnez لهنا كاينها يستنى في ال RAM شنو باش تكتب. حاط ال x مثلا، وشنو باش تكتب؟ انت كتبت 7، حط ال x متاعنا حط فيها 7. كتبت 8، حط 8. كل ما تلانسي ال programme يعاود x جديدة. اوكي، مريقلين. donnez le numéro، لهنا باش نطبعوه، نستعملوا الدروس اللي قريناه قبل، print x، نطبعوا ال x متاعنا. حط له مثلا 45. هيك طبعها لي، ريتها 45 بعيني. اوكي، باش نزيدو نوضحوها. ولو ما تنجمش تعمل مثلا، استنى نحكوا لهنا، مثلا راك ما تنجمش تعمل قوس لهنا واحدة ولهنا زوز، ولا واحدة زوز وواحدة واحدة، فهمتني؟ لازم يا زوز زوز يا واحدة واحدة. اوكي، باهي، نجو لهنا نعملو résultat. نكتبو ال nombre، مادام فما int معناتها اللي باش تكتب لهنا راهو ارقام، هو ارقام نقولوا نحنا positif. قلت positif، سامح، ارقام من غير فاصل، entier، اعداد صحيحه طبيعيه. donnez le numéro، طلع لنا ال message لهنا، واحنا اللي نكتبو يتسجل في ال x. نكتبو 34، تك، اش طلع لهنا؟ résultat، message اللي كتبته شمنا فيه هذاك نقراوه، x، طلعنا ال x نتاعنا 34 اللي كتبناه يطلع لنا في ال x، معناتها راه مسجل في ال x في ال variable هذاك. اوكي، نجيو نعملو تويكا نفس ال somme، le programme اللي عملناه، x، تويكا انا نحط الرقم هو يعطيني ال somme. y égale int، باش نحط ارقام، نحل واحدة ونسكر واحده. اوكي، ديما نحل واحدة ونسكر واحدة خاطر باش نعمل حاجة فاصلة. باهي، input مثلا لهنا donnez x ولهنا donnez y، هكا ولا؟ message، راهو message هذاك ما يظهرش في، نقولوا نحن ما يتصبش في ال x، c'est un message باش تريه انت بالعين باش تفهم انت شنو تكتب في ال x، فهمتني؟ معناتها message ك هذاك donnez x، اي حاجة تكتبها راه موش باش يطلع لهنا، معناتها موش باش تتخبى في ال RAM. اللي باش يتخبى في ال RAM اللي باش تكتبه انت في ال programme لهنا، قريتها من داخل. واي message تنجم تكتبه الا الارقام بالطبيعه، خاطرها message. message نجمش تكتب لهنا 45 مثلا. باه، ريت وش قال لك لهنا؟ invalid input 45، تنجمش تكتب 45. باهي، ارقام ما تنجم خاطرها message باش يفسر لك علاش تعملت، معناتها علاش ال x هذيك على شنو تدل، والا z على شنو تدل. donnez x، باهي، نحيو هذايا، مريكل، واضحة واضحة. باش ندك ما باش عملنا l'x، حطينا فيها القيمة نتاعنا في ال variable اللي باش نكتبوه. بعد شي يطلع لنا donnez y، نحط القيمة تتحط في ال y، ومادام نعمل له int معناتها ارقام، اعداد صحيحة طبيعية، تنجم positif وتنجم négatif، معناتها 1، 2، 4، إلا 5، إلا 6، المهم ما فماش فاصل. اوكي، جينا لهنا قلنا له z égale x plus y، نفس اللي عملناه. ال variable باش تحط اللي باش نحطوه في ال x واللي باش نحطوه في ال y باش يتصب لنا في ال z. بعد نطبعوا ال z. انا بدينا نخدموا في ال programات بشوي بشوي. لانسيو ال code. Donner x، اللي باش نكتبوه باش يتحط لنا في ال x، نكتبو 5. Donner y، بسطر بسطر هبط. Donner y، y égal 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 مثلا 10. 5 و10 قداش؟ 15. واحنا اش قلنا له هنا؟ هاوك ال x، حطينا ال x، ال y مازلت ما نزلتش. OK، راه باش يتعدى السطر اللي بعده، معناتها يشوف شنو فما حاجة تظهر، فهمتني؟ ساعات حاجات ما تظهرش راه خاطرك ما عملت لهاش print. مريقل مريقل. حطينا ال z، حطينا ال x مع y، معناتها 15. معناتها هو تويك باش يدخل لل z يلقى فيها x مع y، يحط ال z يديكلاريها في ال RAM، يحط x مع y، يشوف ال x قداش اللي حطيناها لها نحن input، وال y ماي 10 وال x 5، x مع y 15. وعملنا print z، طبعنا ال z هذيك. يدخل ال z يشوف ايش فصتها ويطبع. تاك تاك، 15. هذيك شنو ال input وشنو لا لا، محمد رسول الله، شنو هو ال input وشنو هو ال int. باهي باهي، تنجم لهنا انا حاجتي نكتب باهي، خلي هذاك فيديو اخر باش نتعمقوا فيها الحكاية اكثر. باهي، نمشيو لل algorithme تو. باهي، تا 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 algorithme. باهي، لا، نمشيو لل syntaxe، كتبنا فيه. OK، مامان، بقدرة ربي سنين في ال algo، تبعني برك وحاول ركز. OK، راهي ما فاهم حتى شيء صعيب، وانا نفسر لك كاني انا مانيش فاهم في الحاجه، ونحاول ندقق ونفسر le maximum. ما تلقاش تفسير هكا في اليوتيوب، ما تلقاش، مستحيل. حتى باش يفسر لك باش يبدا معناتها نقولوا نحن يزرب ك cours كواحد. احنا هنا مع بعضنا نفسروا ال base واحدة واحده، فهمتني ولا؟ ونفهموا باش نخدموا des problèmes، باش نعملوا des sites web، باش نعملوا des programmes avancés بقدرة ربي، غير وقت خاطر واحد قاعد يقرا وكذا. حاصيل باش نشوفوا تويكا algorithme كيفاش يتكتب. ال input هذيك شفناها، هذيك طريقة الكتابة هذيك في ال Python، سجلوه. هاي input int لهنا، معناتها حطينا نوامر، لازم نوامر. قلنا كي تحل القوس تسكره. به، شوفوا تويكا في ال algorithme. به، نعملو algorithme، نسميوه algorithme لهنا. حاسيلو sorry، algorithme نسميوه مثلا z المرة هذه. مريقل مريقل. Début، نبداو كال algorithme نتاعنا. الخدمة فين تبدا؟ تبدا لن خليك الخدمة تبدا لهنا. باهي، نديكلاريو ال variable الاول. باهي، ال input كيفاش تتعمل في ال لا لا، محمد رسول الله، كيفاش تتعمل؟ قولوا معاي كيفاش تتعمل في ال algorithme. باهي، فما حاجتين. كانك تحب ما تكتبش message، معناتها كيما عملنا احنا من الاول، انه تجي لهنا، استنى استنى، ما كتبناش input. Input معناتها انك ال x تولي تنجم تكتب فيها اللي تحب. باهي، تولي لك هكاي، ريتها؟ يا تولي لك هكاي يا بال message، اي حاجة نكتبو فيها تويك باش نشوفوها، يا بال message وانت تكتب بعد. مريقل؟ باهي، كان عملنا lire x x. باهي، هذا باش نوريكم، هذا باش نرسم لكم، نوريكم بها وكاها. كان عملنا lire x راهو باش تطلع لنا كيما وريتكم من الاول، من غير message، من غير حتى شيء. احنا باش نكتبوا فيها، وال valeur اللي باش نطلعوها لهنا راهي باش تتسجل فك ال RAM، باش تتسجل x لهنا، باش تسجل اي حاجة نكتبوها نحنا فك ال RAM. OK. باهي، كانوا message، هذايا حطينا algorithme سميناه z، عملنا début. باهي، كان حاجتنا بال message شنو نعمل؟ نكتبو écrire كاينها ال print نتاع بقيلة هاي، ما كي تكتب وراها lire. باهي، استنى خلينا نكمل لك ساعة، دخلت لك direct. Écrire. نكتبوا ال message نتاعنا، مثلا donner x. مريقلين هكا ولا؟ donner x. انت لهنا تقول لي ما باش تطبعها لي، صحيح، باش تظهرها لك قدامك، ما انت كي تكتب وراها lire x كأنك عملت هكا بالضبط. استنى خنفسخ، كأنك عملت هكا بالضبط. هذه شي فيها int، خاطر ديما تطلع اللي تكتبه يطلع لك، فهمت؟ تطلع تكتب نوامر تطلع لك نوامر، تكتب chaîne de caractères معناتها texte تطلع لك texte. فماش int و str لهنا، ما فماش، فهمتني؟ لهنا اي تكتب دوب input، دوب تحط في ال x لهنا، وبعد تنجم تبدلها، تنتعلموا كيفاش نبدلوه. الحاصيلو ال message باش يطلع لك écrire donner x، يطلع لنا لهنا donner، يطلع لنا donner x. lire، مادامك حطيت وراها lire معناتها راهو خانه باش تخبي فيه، OK؟ باش تطلع لك message وتكتب فيها ويخبي لك في ال x. كيفاش عرفنا اللي يخبي في ال x؟ باش يعمل variable x. Lire x. كان حطيت lire y راهو ال variable اسمه y اللي باش يتخزن فيه. وراني بعد ما نعملش x égale 6 والا y، انت واش نحط لهنا؟ راهو لهنا كي نجي انا مثلا لهنا ونكتب طلع لي donner x، كتبت 6 هكا ولا؟ راهي automatiquement x reçoit 6، خاطر عملنا lire x باش يقرا اللي كتبته انا. مثلا كتبت 6 باش يقرا، قلت له lire و x باش يحطهم في x، النوع نتاع ال variable وال valeur اللي نكتبو فيه، OK؟ هذاي ال input نتاعنا بال algo، هذاي algorithme. معناتها كان حاجتنا من غير message، هكا نعملو récap تك تك. كان حاجتنا من غير message نعملو algorithme. ساعة اول حاجة هذيك ديما l'écriture ديما موجود. Algorithme نسميه اسمه z، نعملو début. باهي، lire x معناتها انا ناخوها فارغة لهنا int، تخلوها input لهنا هكاكا، مش نجم تخلوها input. راه معناتها input معناتها هي par défaut، معناتها بطبيعتها، على طبيعة، كان ما تحطش انت تعطيهاش condition. معناتها كان حطيت int كما وريتها، كان حطيت int والا str معناتها chaîne de caractères، والا int معناتها نوامر، حطيت float معناتها ارقام بالفاصل، معناتها انت ليك تكتب فيها كان الحاجه هذيك، فهمتني؟ ما انا ما حطيتش، par défaut هي على طبيعتها، معناتها كان ما تحطش فيها شرط حاجتك بها حاجه معينه راهي باش تطلع لك chaîne de caractères، تكتب فيها texte. تكتبش فيها رقم يحطه لك ك texte، معناتها يحطه لك بين فاصله من وفاصله من، ما يتحسبش، معناتها ما يتجمعش وما يتطرحش. كاينه نص، كانك حطيت احمد 45 مثلا، تنجم تطرح احمد 45؟ ما تنجمش خاطرها texte، OK؟ كانك عملت هكايا، حطيت x égale input وبعد تكتب فيه، مريقل؟ هذه كان عملت lire. هاي استنى، سامحونا، كان عملت lire، كان عملت écrire donner x وبعد lire x، كأنك جيت لهنا تبع واحدة واحدة. كان جي عملت x، عملت écrire x هكا ولا؟ تك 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 تك، عملت input وحطيت ال message donner x هكاي مثلا. هذيا نفس شنو تو يزوب البلاد. هذيا نفس l'écriture، ريت؟ هذه input donner x، هذه نفس l'écriture écrire donner x. لهنا راهو في l'écrire donner x ما يعرفش ال variable هاي، ما دامك حطيتها lire x معناتها راهو هذايا الكل راهو كيما هذايا راهو input باش نخزن فيه اي حاجه نكتبها ان. مريقل؟ مريقل. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، طولنا 34 دقيقة طولنا في الفيديو. وما تنساش مادامك مع احمد بن حسين بقدرة ربي لاباس، وانت حاول اقرا من عندك، شوف فيديوهات اخرى كان ما فهمتش من عندي، شوف coding بالتونسي، فيديوهات طيارة على الاخر ان شاء الله، والا Viva Code تنعطيكم، نعمل لكم فيديو فيه les ressources منين تقرا. ان شاء الله عجبكم الفيديو، share، like، subscribe and see you in the next video and don't forget، new day، new dream، peace.